السلام عليكم ورحمة الله. دونك هذه هي لا تروازيام فيديو ولا ديرنيير فيديو في هاد لا سيري ان شاء الله ديال لا بريباراسيون. دونك هاد لا سيري صاوبنا فيها التمرين الاول على الغيرمون ديال الكور نوار، التمرين الثاني كان على ليفي فوتو الكتريك، التمرين الثالث غادي يكون على ليفي كونطون. بيان، دونك باغ ديفينيسيون شنو هو ليفي كونطون؟ غتلقاو ديجا لا سيري في لا ديسكريبسيون. هو لا كوليزيون ديال ان الكترون ديال ان فوتون افيك ان الكترون. متفقين؟ سي اون كوليزيون الاستيك. وشنو لاحظنا بلي لونغور دوند ديال لا لوميير اللي كنضربوا بها الالكترون ما كتبقاش نفسها ملي كيتضرب الالكترون، دونك كتبدل سويفون ان اونغل دو ديفوزيون اللي هو لونغل تيتا. بيان، دونك لا بروميير كيسيون قال لك اودي عطيني ليكواسيون كي موديليز هذا البروسيسوس هذا. دونك عندنا ان فوتون غاما كنزيدو على ان الكترون كيعطيني ان غاما بريم بلس ان الكترون بريم، بمعنى اون كونتيتي دانرجي ديال هذا غادي تمشي لعند هذا، دونك غادي تبدل هذا غيفقد، غيولي سميتو غاما بريم، وهذا غيكتسب اون كونتيتي دانرجي وتولي سميتو او بريم. مزيان، هذا دو 1. دو 2 قال لك عطيني لينيرجي ديال ان فوتون اون فونكسيون الاولى الفريكونس، الثانيه د لا لونغور دوند، والثالثه اون فونكسيون شنو د لامبولسيون ديالها. دونك او كتساوي اش نو، هذه هي الشهيره وهذه هي لا فريكونس. او كتساوي اش سي سور لامدا، هذه هي لا لونغور دوند. و او كتساوي هنا غادي نديرو ليبوتيز ديال لويس دو برويل. قال لك اودي شوف اش على لامدا هي لامبولسيون، هي بي، دونك بي فوا سي افيك بي كتساوي اش سور لامدا. مزيان. بيان، هذه لا دوزيام كيسيون. لا تروازيام كيسيون ان ابورديو ليفي كومبتون ديريكتومون ونحاولوا نبينوا لا ريلاسيون ديال كومبتون. مزيان، دونك اول حاجه عندنا اون رادياسيون لامدا، لينيرجي ديال الفوتون هي او ولا كونتيتي دو موفمون ديالو هي بي. يقيس في ان الكترون اللي اون روبو. حنا نجيو لهذا ما نهضروش عليه دابا. كتبدل لا لينيرجي ديالو تولي او بريم، ولا لامبولسيون ديالو تولي بي بريم. دابا هاد الالكترون كان اون روبو، لا ماس ديال الالكترون اون روبو هي ام او. وردوا البال مزيان، حنا ولينا كنقراو فيزيك لي شويه افونسي. ان الكترون اون روبو سا فو دير عنده اون انرجي، ماشي ما عندوش اون انرجي. لا ماس ديالو ايكيفالونت لواحد الانرجي اللي كلكم كتعرفوا او كتساوي ام سي او كاري. دونك غندير واحد الغابيل هنا. هاد الغابيل سكي كونسيرن لينيرجي كتساوي غاما ام سي او كاري، افيك غاما هو 1 sur racine de v carré sur c au carré. فاكتور ديال لورنس. هاد الفاكتور ديال لورنس كيقول لك قد ما زادت لا فيتيس، قد ما الانرجي ديال هذا كتولي لا ماس ديالو كتولي صغيره. دونك هنا نلاحظوا معايا الا عوضنا في بزيرو، زيرو على سي هي زيرو، واحد ناقص صفر هي واحد، واحد على واحد هي واحد، دونك غاما كتساوي واحد. دونك افي تيكال زيرو سا فو با دير كو هذا الانرجي ديالو تيكال زيرو، لا، غاما كتساوي واحد. في هذه الحاله كتكون الانرجي ديالو هي لا ماس فوا سي او كاري، وهذا نردو لها البال مزيان. بيان، دونك هذا غيتاجكت لهنايا، غتولي عنده اون انرجي او او بريم، ويلي درت فيكتور فوق، وهذه بي او بريم. مزيان، ها هي الكلي في هذا ليكزارسيس كامل ولا هاد لا كيسيون بلو بريسيزامون هما هاد لي دو. خاصني نلقى بي او بريم وخاصني نلقى او او بريم حتى هي. مزيان، دونك اون سي ليكواسيون ديال ديراك او او كاري كتساوي بي او كاري سي او كاري بلس ام او كاري سي 4. اون بارل دان الكترون بور ان الكترون. شنو كتولي هاد ليكواسيون على حسب لي دوني ديال ليكزارسيس؟ شنو هي الانرجي ديال الالكترون اللي قلنا دابا؟ ماشي اون روبو، الانرجي ديالو ملي يتحرك هي او او بريم. دونك او او بريم او كاري كتساوي لا كونتيتي دو موفمون ديالو فوا سي او كاري بلس لا ماس ديالو فوا سي 4. بيان، دونك خاصني نجبد هادي
خاصني نمشي نجبد هادي. منين غيجيوني هادو بجوج؟ من لا لوا دو كونسيرفاسيون. بيان، دونك نمشيو نديرو لوا دو conservation. بالنسبة لا بروميير لوا هي لا لوا ديال كونسيرفاسيون ديال لامبولسيون. بي انسيدونت كتساوي لا سوم ديال لي بي في ليتا فينال. شنو عندك بي، هاد الالكترون عنده امبولسيون، ما يمكنش. علاش؟ قلنا الفيتاس ديالو كتساوي زيرو كار il est en repos، دونك بي ديالو كتساوي زيرو. دونك في هاد الحالة عندي غير بي كتساوي هاد بي بريم، ها هي ليتا فينال ديال الالكترون ديالي. شنو عندي؟ بي او بريم، ها الاولى. لا دوزيام فيها لي زينيرجي، دونك هذا بلوس لينيرجي ديال هذا اون روبو، يعني لينيرجي ديال الفوتون بلوس لينيرجي ديال الالكترون اون روبو لي هي ام او سي او كاري. عاد قلناها دابا، علاش؟ عاد قلنا في كتساوي زيرو، دونك غاما كتساوي واحد ايكال او بريم بلوس شحال؟ او بريم، ها هي، والانرجي ديال هذا ديال او بريم بلوس لينيرجي ديال هذا اللي هي او بريم. هكا احسن. دونك لينيرجي ديال الفوتون بلوس لينيرجي ديال الالكترون او روبو كتساوي لينيرجي ديال الفوتون ديفوزي بلوس لينيرجي ديال الالكترون حتى هو اللي تاجيكتا. مزيان. يلا ندوزو دابا لواحد الحاجه. هذا هو هضرت عليها دابا، قلت لكم خاصنا نلقاو بي او بريم و او بريم. فين كاينين؟ كاينين هنا وكاينين هنايا، دونك نجبدوهم. الوغ من هاد ليكواسيون هادي نقدر نجبد بي او بريم بكل سهوله. نقدر نقول بلي بي او بريم كتساوي بي موان بي بريم. غير نرد البال، لا ياش شنو عندي هنا؟ بي او بريم او كاري، دونك خاصني نرفع او كاري. غير هادشي، هاد ليكواسيون هادي هي اللي تقول لكم شنو ديروا. علاش بالضبط نرفع او كاري؟ حيت خاصني نرفع او كاري باش نعوض في هادو بجوج هنايا. دونك بي او بريم او كاري كتساوي شحال؟ بي او كاري بلوس بي بريم او كاري موان دو بي بريم، متطابقة هامة. دونك هاد بي بريم باش نجبدها راه شوف هنا، ها بي ياك جاي هذا سميتو بي، ها هو. دونك ها بي بريم شنو لونغل اللي بيناتهم؟ تيتا، هذا هو لونغل دو ديفوزيون. دونك البرودوي سكالار ديال هاد لي دو فيكتور هو لا نورم د هادي فوا لا نورم د هادي فوا الكوسينوس اللي بيناتهم. دونك ساهل انني نجبد هي بي او كاري بلوس بي بريم au carré moins 2 p prime cosinus θ. سهل. راه نجبدو او دابا. او بريم باردون. او بريم كتساوي، ردوا معايا البال، او شنا هي؟ لينيرجي ديال الفوتون. عاد قلناها دابا هي بي فوا سي. علاش؟ حيت عندك حس بي هنا، دونك من الاحسن ترد كلشي على حساب بي. دونك بي سي موان بي بريم سي بلوس ام او سي او كاري. منين جبتي هادشي الشريف؟ جبتو من هنا، هادي عوضتها بي بريم سي او كاري وديتها للجهه الاخرى. هاي صافي. ولكن نردو البال مزيان، واش عندك او؟ لا، كي حسبت هنا بي او بريم حسبت بي او بريم او كاري، دونك هنا حسبت او بريم، خاصني نمشي نحسب او بريم او كاري. الوغ هادي باش نسهل عليا نكتبها بي فاكتور دو سي سي باردون فاكتور دو بي موان بي بريم بلوس ام او سي او كاري او كاري. علاش؟ باش ما نغلطش في المتطابقه. نشر هادي بوحديتها ونشر هادي بوحديتها، ياك؟ الوغ الا نشرت هذا تعطيني او بريم او كاري كتساوي، نشر هادي دونك سي سي او كاري فاكتور ديال بي او كاري موان دو بي بريم بلوس بي او كاري، سد لا بارونتيز لان هادشي داخل على سي او كاري، بلوس دو هادي في هادي، يعني دو سي فاكتور دو بي موان بي بريم
مضروبة في ام او سي او كاري بلوس انا كنشرح في المتطابقة الكبيرة ياك. نعاود المتطابقة الكبيرة كتقول لي ا او كاري بلوس جوج ا في بي بلوس بي او كاري. دونك حتى هنا ا او كاري ديجا وسطها متطابقة اخرى انا نشرتها بلوس دو هادي في هادي انا كتبتها بلوس ام او سي او كاري لو تو او كاري دونك بلوس ام او كاري سي 4. مزيان. دونك شنو بقى ليا؟ بقى ليا نهز هادي ونعوضها هنا ونهز هادي شي كامل ونعوضو هنايا. بيان. دونك شنو غتولي عندي؟ غتولي عندي بي او كاري سي او كاري ولا نكتبها سي كاري بي كاري بلوس سي كاري بي بريم كاري ياك انا كنشر موان دو سي كاري بي بريم زيد بلوس ام او او كاري سي 4 ياك. ها هي. زيد باقا شي حاجه اخرى نجيبو داك لو تيرم ديال دو سي فاكتور دو بي موان بي بريم ام او سي او كاري. يلا نشرت هادشي كامل شحال كيساوي؟ نعوض باش نعوض بهادي هنايا كي قلت لكم. دونك هادي كامله غتضرب ليا فاش واحد سي او كاري كاين هنا. يلا دونك شحال تعطيني ام او او كاري سي 4 بلوس سي او كاري بي او كاري بلوس سي او كاري بي بريم او كاري موان دو سي او كاري بي بريم كوسينوس تيتا. منين جبت هادي؟ جبتها من الفوق ياك. انا ضرب غير في السي هنايا. كاين واحد لا غومارك شنو هي؟ وهي ان لو فيكتور او كاري هو لا نورم او كاري ديال داك الفيكتور. بيان. هنا كتنوضش لهذا خلاوها الشرفه ياك. كتمشي هادي مع هادي تمشي هادي مع هادي كتمشي لك حتى هادي مع هادي. واش كتبقى عندك؟ كتبقى عندك موان بي بريم كوس تيتا بلوس بي بريم موان ام او سي وهنايا فاكتور دو بي موان بي بريم كتساوي شحال؟ زيرو. علاش؟ لان هادشي كامل جبتو للجهه الاخرى وضربت في موان. مزيان. بيان. دونك هنايا غادي نحاول غير نبدل حاجه وحده. شنو هي؟ وهي نرجع للعلاقه القديمه اللي قلت ديال لويس دو برويل. شنو قال هاد برويل؟ قالك اودي بلي بي كتساوي اش سوغ لامدا و بي بريم غتساوي اش لان كونستانت بلانك ما كتبدلش سوغ لامدا بريم. الا عوضت بهم شنو يجيني هنا؟ غتجيني موان اش او كاري سوغ لامدا ف لامدا بريم كوس تيتا بلوس اش او كاري على لامدا بريم موان غنتردو البال شنو بقات لي؟ بقات لي هادي ام او سي فاكتور 1 sur lambda moins 1 sur lambda prime égal à 0 bien sûr. يلا شوف هنا بإمكاني واحد المقام دونك هادي تولي هي موان اش او كاري سوغ لامدا بريم كوس تيتا بلوس اش او كاري سوغ لامدا بريم موان ام او سي. شوف هنا غادي نضرب في لامدا بريم وهنا نضرب في لامدا ولتحت تعطيني لامدا بريم دونك سي لامدا بريم موان لامدا توحيد المقامات لامدا بريم تساوي زيرو. هنا زورو عاوتاني نيطوريو تيمشيو هادو كاملين. اش كتبقى؟ تبقى موان اش او كاري بيان سور ياك. تبقى لنا هنا موان اش او كاري اش موان اش او كاري ولكن نسيت هنايا بلي كاين ان تيرم ديال اش ياك. اكزيست ان تيرم دو اش نسيناه هنايا. فوالا علاش؟ حيتاش هادي راه بي سوغ لامدا اش سوغ لامدا وهادي اش سوغ لامدا بريم دونك هاد اش كان خاصو يخرج على برا غير حنا نسيناه. بيان. دونك ايا ان تيرم دو اش هنايا. بيان. دونك موان اش او كاري كوس تيتا
plus h au carré, c'est ce que je pense, at least moins me c h lambda prime moins lambda égale 0. وهنا المعالم ديال المعادله ديالنا بدات كتوضح واحد شويه. علاش؟ لاننا غنقسم كلشي على h ونعمل ب h هنا، دونك كتولي h فاكتور ديال moins cos θ plus 1 moins mc قسمت على h، دونك مشات لامدا بريم موان لامدا ايكال 0. دونك الا جبت هادشي لهنا نقلب غير هذا الا جبت هادشي لهنايا غيولي لو سين موان بلس هنا، دونك كتولي عندي ام سي لامدا بريم موان لامدا كتساوي شحال؟ اش فاكتور دو 1 موان كوس تيتا. دونك لامدا بريم موان لامدا كتساوي اش سور ام سي فاكتور دو 1 موان كوسينوس تيتا. كنعرفو لا تريغونومتري واحد شويه جيسبر. دونك 1 موان كوسينوس تيتا كنعرفوها هي 2 سينوس au carré θ sur 2. ان شونجمون دو فاريابل ياك، اللي نحطوش تيتا نحطو تيتا sur 2. دونك هنا نقسم على جوج ونضرب في جوج، حيت 1 موان كوسينوس جوج اكس هو جوج سينوس كاري ديال اكس ياك، وتبقى ليا هادي. دونك نيدونتيفي بلي اش سور ام سي كتساوي 4.8 مقسومة على جوج، يعني كتساوي 2.4. هادي هي 2.4. علاش؟ حيت كاين ان تيرم ديال 2 هنايا ياك، و 1 موان كوس تيتا تساوي شحال؟ 2 سينوس او كاري تيتا سور 2. بيان. دونك سمحوا لي بزاف لانني مريض ربي اللي عالم. ديجا ملي كنبدا نخرج في هاد الليل اون فوا نخرج يعني نحس ولا شي حاجه كنبدا نكح، يعني يسمحوا لنا لا صدعناكم بالكحان في هذا الفيديو. دونك كان هادشي فيما يخص لا سيري الاولى اللي عطيتكم، وغتلقاوها في لا ديسكريبسيون في لي فيديو بثلاثه، لا الاولى لا الثانيه لا الثالثه، وهادو راه حطيتهم في بلاي ليست بوحديتها. لي في فوتو الكتريك درناه، الغيونمون ديال الكورنوار درناه، و لا ديمونستراسيون ديال لي في كونطون درناه. دونك ان شاء الله نمشي للدوزيام شابيتر، يعني سكي كونسيرن الباكي دوند، هادي ضروري تعقلوا عليها. دونك الباكي دوند غادي نديرو لي كومبليمون ماتيماتيك بصفه عامه صافي. باكي دوند غوسيان ولا ماشي غوسيان، ليطالمون ديال الباكي دوند حتى هو تعرفوه كيفاش تحسبوا بترانسفورمي دو فوريي دوك لي زانتيغرال. غنمشيو لوند ستاسيونير تعرفوها حتى هي ضروري، ونمشيو ليكواسيون شرودينغر بيان سور غير انونسيوها، يعني نعطيكم غير الحرفي، ونمشيو للبوتونسييل، سوا بوتونسييل انفيني حيت هو السهل، سوا باغيير، سوا مارش بوتونسييل. متفقين؟ دونك غنديرو لي كا كاملين. اون فوا نسالي هادشي لان باقي ليا غدا ندير فيه هادشي اللي قلت لكم، حيت خصني كامل نديرو فيديو وحده، وبعدو ان شاء الله غادي نديرو ان كونترول بروبوزي اللي فيه هادشي كامل، وهو كيفاش يقدر يتحط لكم بالنسبه لجميع لي فاكولتي. بيان. هادشي كنحاول نجري في الوقت، علاش؟ باش او ماكسيموم من هنا يومين، كندرت معكم 3 ايام، دونك من هنا يومين ان شاء الله نديرو كونترول ديال لوبتيك فيزيك. وإلا بغيتو نديروه هو اللي نديرو غدا ان شاء الله نديرو غدا، غير كتبوا لي في لي كومونتير واش بغيتو غدا الكونترول ديال لوبتيك فيزيك ونديروه. دونك كاين هذا فيما يخص هذا الفيديو، نتمنى اني نكون كنفيد. ما تنساوش تبارطاجيو، ديو الاجر مع صحابكم، واخا داكشي على قد الحال كتابه كذا الى اخره، ولكن غير قبلوا. نتمنى غير تكون كتوصل المعلومه. شكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم، لا بالنسبه للدراري لا بالنسبه للبنات اللي كيشجعونا، شكرا بزاف. هادشي كامل على ودكم من بعد ابتغاء وجه الله بطبيعه الحال. شكرا بزاف، السلام عليكم ورحمه الله، بالتوفيق للجميع.